حياك الله وهكذا. حجي ودر لاين لاين لاين. هاي. شغل. حجي لا يوقف لا يوقف. بس خالد خالد حجي لاين خالد. حجي نظارة. أنا نظارة. Gözün dışına mı? Gözün. حجي ودك طالع شوف. حجي طالع حجي سوق سيده. خذ اللاين طالع حجي بيسار سيده لا خذ الطالع بيسار خذ الرسم. بيسار وين؟ رسم الطالع بدأ الطالع سيده لا انا قاعد جنب. يا شيخ لو سمحت هاتي هاتي سمعت انت يا خالد هاتي هاتي في مجموعه يعني يدخلون عليه يرسلوا حتى معين لا اذا تقارب يسلم عليه بس يا اخي رد عليه
من يقول شيء صعب قل والله ما في شيء نهائيا ما في شيء يا زاد يا حاج والله ما في ولا حاجة يقول بدق عليها بعادي وراسنا والسلسلة على ذات يلا يا زاج يا حجي حجي ليش ما يمشي يا بابا حجي حاج رسول الله صلى الله عليه وسلم استغفر الله عنه يلا يا حاج يلا بس ترك يا حجي شيخ انت منتظر تفضل صعب